بلاتي، واش مازال كتخلص الثمن كامل ديال ال produit ات اللي كتشري اونلاين وانت عندك ChatGPT؟ راه دابا ChatGPT يمكن ليه ينقص الثمن ديال المنتجات اللي كتشري اونلاين. ولكن قبل ما ندوزو للشرح، ما تنساش دير معاك واحد follow ودير save لهاد الفيديو باش ترجع لي ملي تحتاجو. هنا طلبت من ChatGPT باش يمشي ل Temu يقلب لي على اكواد ديال التخفيضات لهذا المنتج، وعطيته التصويره ديالو وطلبت منه باش انه يمشي لل site ومن بعد يتيستي لي اكواد تخفيضات. غادي نجي لهنا ون activer agent mode. كيف ما كتشوفوا هنايا كيسيرشي على اكواد ديال التخفيضات، كيقلب في بزاف ديال المواقع. وهنا في حاله ما انه طلب منك تسجل او لا طلب منك vérification، يمكن لك انك تجي لهذا الموقع اللي كيعطيك واحد الايميل مؤقت هو اللي كتسجل به. من بعد ما تسجلت كمل هو العملية ولقى لنا المنتج. دابا غادي يمشي يجرب discount code. فبعد ما جرب بزاف ديال الكواد ديال التخفيضات قال لي هذا الكود، ولكن خاصك تسكاني QR code باش تاخذ هذا ال coupon code في l'application ديال Temu. فبهذه الطريقة كيقلب في الانترنت وكيقلب عليك الافضل discount code. ما تبقاش تضيع فلوسك وجرب هذه ال méthode ورد عليا في ال comment. الا بغيتي prompt ات ديال ChatGPT بحال هذه، غادي تلقاو الرابط ديال الدليل ديال ChatGPT في ال bio ديالي.